امس واليوم ادرس هوست تدريس، حاير بيش اوصفك يا شهم يا قيس، بفعلك يا خفطيم جزع حتى ابليس، بفعلك يا خفطيم جزع حتى ابليس. انت على الساتر بيرق، انت على ساتر بيرق، انت على ساتر بيرق، انت على ساتر بيرق، واسمك قيس ولا ضمه، وانت على ساتر بيرق، واسمك قيس ولا ضمه، وانت على ساتر بيرق، واسمك قيس. هسه انتم عبالكم، لحظة، انتم عبالكم اني راح اعلق، خلوه مشتغل بس بدون صوت، عبالكم اني راح اعلق؟ لا ما راح اعلق، اني راح انطي للمهوال. شوف ايش قد عندي بس بدون زحمة عليكم. هاي 500 تكفي؟ باو باو باو، عندي 1000 انطيك 5، لا 5 هواية عليك، 5 هواية عليك، وحتى ذني ما اعطيك اياهن. يلا يلا.